صار لك حجي تمشي بمعاملتك؟ والله صار من 2006 ولحد هاي الساعة. شنو معاملتك حجي؟ معاملتي ابني شهيد وابن اخويا استشهدوا بالمشاهدة، وجابوهم البلد، ومن بلد للدجيل، ومن الدجيل لهنا، وهاي نجيبها ونردها، وهاي من 2006 ولحد هاي الساعة احنا كل شيء ماكو. ما استلمت تعويض؟ تعويض مال القاع انطونا، ومال 2000 ومليونين ونص انطونا، وعلى ذيشه بعد ما انطونا كل شيء. تجي لهنا ويرجعونها لبغداد، تجي من بغداد لهنا ويرجعونها، وما نعرف القصة شنو. والله صار هاي الدائرة صار ب3 سنين انا راجعها. وشنو النتيجة؟ والله النتيجة كل شيء ما نعرف، الله وكيل ما نعرف كل شيء. جت وبعدها بالمكان الفلاني، من المكان الفلاني لا مكان، وما نعرف القصة شنو.